نواصل معا أعزائي الطلبة المحور الأول الجزء الثاني، وهو النمط الثاني من التوصيل الطاقة الحرارية الذي هو الكونفكسيون دو شالور أو التوصيل الحراري. سنتطرق إلى التعريف. دونك ماذا قلنا على الكوندكسيون؟ قلنا ترانسفير دو شالور يعني إنرجي سون ترانسبور ماكروسكوبيك دو لا ماتيير. إذا تتذكروا موجودة هنا conduction thermique définition هي transfert de chaleur sans transport macroscopique de la matière، بينما في الconvection في التعريف هي transport avec transport macroscopique de la matière. ما معنى هذا؟ قلنا أن الجزيئات ليست هي التي تنتقل، بل الطاقة تنتقل من خلالها، بينما في الكونفكسيون جزيئات المائع هي التي تنقل، يعني تتنقل وتنقل معها الطاقة. إذا يوقع افيك مع تنقل الجزيئات، بينما في الصلب الجزيئات لا تتنقل. إذا سون اي افيك. لما يجيك سؤال quelle est la différence entre la convection et la conduction، ولا يكون سؤال اختياري est-ce que c'est la conduction transfert avec transport macroscopique de la matière oui ou non؟ تقول له نو باسكو هي سون ترانسبور ماكروسكوبيك دو لا ماتيير. بار كونتر لا كونفكسيون افيك. واضح النقطة هذه؟ تعريف مهم جدا. كومبوزي دو ميكانيزم، لديها آليتين. هذا الحمل الحراري لديه آليتين. ما هما الآليتين؟ الآلية الأولى ترانسفير دو انرجي دو ناجم أو ناتج à un mouvement moléculaire aléatoire اللي هي ديفيزيون انتشار، ينتج عن حركة الجزيئات العشوائية يعني في الهواء أو المائع في الماء. الثاني par un mouvement de masse de fluide advection، يعني في الكونفكسيون عندنا اثنان، عندنا ديفيزيون وعندنا ادفكسيون. ديفيزيون هي حركة عشوائية للجزيئات، واضح، بينما في الادفكسيون ليس جزيئات بل ماس فلويد، يعني فلويد كامل كما راه منشن بورد. المثال نعطي مثال. Nous nous intéressons particulièrement au transfert de chaleur par convection qui se produit entre un fluide en mouvement et une surface limite lorsque les deux sont à des températures différentes. واضح. عندنا solide ومائع. Considérez le coulement de fluide sur la surface chauffée comme indiqué dans la figure 1.4 تحت. إذا لدينا هذه سيرفاس البرتقالية أو الأحمر، هذه شوفي مسخنة، إذا عندها درجة حرارة، وهنا الفلويد هو ماء أو هواء أو غير ذلك. واضح. In conséquence de l'interaction fluide surface، ماذا يحصل؟ نتيجة الانتراكسيون التلاقي أو التصادم بين المائع وهذه المساحة الساخنة أو هذا السطح الحار، ماذا ينتج عنه؟ et le développement d'une région dans le fluide à travers laquelle la vitesse varie de 0 à la surface à une valeur finie U associée à l'écoulement. ما معنى؟ قال لك ينتج عن هذا التصادم. إذا هذا المائع لما يتصادم مع هذا السطح الحار، هذه convection، ماذا ينتج؟ une région، جهة dans le fluide، هذا في المائع dans le fluide à travers laquelle، من خلالها سرعة تتغير من صفر عند السطح إلى قيمة U. إذا نلاحظ أن هذا المائع، وهذه درستها في ميكانيك الموائع، إذا لما يسرى انتراكسيون، يسرى تلاقي، يسرى تصادم بين المائع والسطح، فإن سرعة المائع، احنا مش نحكي سرعة السطح، أن هذه سيرفاس سوليد جامدة، صح؟ لأن لازم نفهمه. السرعة هنا سرعة المائع، لأن الماء قادر تكون عنده سرعة، الهواء قادر تكون عنده سرعة، فإن سرعة المائع تتغير من صفر. أين تكون صفر؟ تكون صفر عند السطح، سطح الصلب، واضح؟ وحتى تصل إلى سرعة، لاحظ هنا السرعة أصبحت ثابتة، هي U، E، واضح؟ الآن
Cette région du fluide est connue sous le nom de couche limite. إذا هذه لا couche limite، هذه لا couche limite. يعني هنا لأن لو نعطي تفسير دقيق، لأن هنا الجزيئات المائعة لما تصل هنا بالفيسكوزيتي فهناك عطالة تتوقف، فلما تأتي الجزيئة الثانية فوقها تصطدم بالجزيئة المتوقفة التي لديها سرعة تساوي صفر، فتعطل من حركتها، كأن تدافع، يعني كأن أشخاص سقط الأول فسقط بعده الثاني والثالث، واضح؟ فحتى يعني يذهب تأثير هذا التأثير التصادم مع السطح يذهب هنا، لاحظ تقريبا يذهب هنا في هذه الرابعة، خلاص ما عادش في تأثير السطح هنا، هنا السطح أثر نقص في السرعة، تشوفوا هنا صفر، هنا نقص زاد شوية زاد شوية زاد، وبعدين أصبح تقريبا من هنا أصبح لدينا هذا السرعة ثابتة. إذا تأثير السطح على المائع انتهى في هذه الجهة، تأثير السطح على المائع، ونشوف هنا الخط تقريبا مستقيم أثر في هذه الجهة. الآن نرجع للنص حتى نشرحه كلمة كلمة. الآن cette région de fluide est connue sous le nom de couche limite hydrodynamique ou de vitesse. كيقول لك لا couche limite في الكونفكسيون هذه وين تولي السرعة ترجع خلاص أبارتير دو لا ديستونس هذه ولا لاوتور هذا خلاص تولي السرعة ثابتة، اللي تحت هنا سي لا كوش ليميت، الطبقة الحدية. De plus, si les températures de surface et l'écoulement différents، هذه واش ينتج عنها؟ إذا كانت حرارة المائع جريان المائع والسطح مختلفان ينتج عنها انتقال في الطاقة الحرارية. Donc il y aura une région de fluide à travers laquelle la température varie Ts يعني T de surface، Y تساوي صفر، وعندنا T égale T l'infini هي T l'infini تاع المائع. لاحظ لهنايا إذا Ts لو نشرح الآن هذا شرحنا كمائع فقط وسرعته، شوف احنا رانا ندرسو في السرعة تاع المائع، وهنا رانا نحكو على لي غراديون على التغير Tx للحرارة في هذه الحالة، واضح؟ تأثير السرعة على انتشار الحرارة وعلى طريقة انتقال الطاقة الحرارية، واضح؟ السرعة لها تأثير. Donc T l'infini dans l'écoulement extérieur، واضح؟ Cette région appelée couche limite thermique. إذا couche limite thermique، couche limite thermique. إذا هذيك couche limite hydrodynamique. De plus, si la température de surface et l'écoulement différents، il y aura une région de fluide à travers laquelle la température varie de Ts، هاهي حتى لهنا لاحظوا تقريبا نفسها رابعة، تشوف أصبحت مستقيمة خلاص ما عادش تأثر هنا، واضح؟ هنا ما كاش تأثير، هنا بالتأثير لابلاك هذه على الهواء حبس هنا، إذا لما استقرت السرعة استقرت درجة الحرارة هنا، لما استقرت السرعة هنا استقرت درجة الحرارة، لأن ما عادش في تأثير تقريبا، فتصبح الطبقة النهائية لاكوش ليميت ترميك، الطبقة النهائية الحرارية، هنا الطبقة النهائية لتوزيع السرعة وهنا لتوزيع الحرارة. Cette région appelée couche limite thermique peut être plus petite, plus grande ou de la même taille à travers laquelle la vitesse varie. مش بالضرورة هنا يوضح لك تكون نفسها، مي قادر تكون كما لهنا، هنا زوج، هنا تكون أقرب منها قليلا، واضح؟ إذا دون تو لي كا في كل الحالات لما تكون حرارة السطح أكبر من حرارة المائع ان ترانسفير دو شالور بار كونفكسيون سينتج عن ذلك سي برودوي دو لا سيرفاس فير ليكولمون اكستيريور. إذا سينتج انتقال حرارة من السطح إلى المائع وليس العكس، لأن تي اس أكبر من تي l'infini. Donc le mode de transfert de chaleur par convection est soutenu à la fois par un mouvement aléatoire moléculaire فتكون حركة عشوائية للجزيئات et par le mouvement de masse du fluide à l'intérieur de la couche limite. Donc la contribution due au mouvement aléatoire des molécules، هذه الحركة العشوائية للجزيئات، الانتشار domine près de la surface، الانتشار يكون أكثر، وبعدها راح يكون l'advection ou la vitesse du fluide est faible. فحركة المائع ضعيفة، كلما كانت حركة المائع ضعيفة فإننا كأننا نتجه إلى وسط يكون صلب،
فتكون عن طريق الجزيئات. On fait à l'interface entre la surface et le fluide, la vitesse du fluide est nulle à la couche, ou pardon, à la chaleur est transférée par ces mécanismes uniquement. بينما الحركة كيف تساهم la contribution due au mouvement du fluide en masse provient du fait que la couche limite croît au fur et à mesure que le coulement progresse dans la direction X. En effet, la chaleur qui est conduite dans cette couche est balayée en aval et finalement transférée au fluide à l'extérieur. وبعد تكون من الأسفل إلى الأعلى. ما نطولش في هذه النقطة، نروح النقطة اللي بعدها. بالنسبة للكلاسمون عندنا الكلاسمون تاع الكونفكسيون، عندنا كونفكسيون فورسي يعني عن طريق المروحة، وهناك ناتوريل كونفكسيون ناتوريل، هذه عادية أن الهواء يدخل ويخرج أو يمر بدون أي مساعدة ميكانيكية، بدون مروحيات، بدون مضخات، بدون أي شيء، يعني مرور عادي، فنعتبر أنها كونفكسيون ناتوريل. واضح؟ إذا لدينا نوعين كونفكسيون حمل حراري طبيعي، وحمل حراري يعني اصطناعي أو فرسي، يكون عن طريق المروحيات أو عن طريق الآلات التي تسرع حركة الهواء، حركة مرور المائع على السطح الحار. Donc le transfert de chaleur par convection peut être classé en fonction de la nature du flux. On parle de convection forcée lorsque le débit est provoqué par des moyens externes. إذا كان تدفق المائع عن طريق وسائل خارجية مثل المروحيات أو المضخات فنقول أنها convection forcée comme le ventilo, les pompes إلى غير ذلك. À titre d'exemple, considérons l'utilisation d'un ventilateur pour fournir un refroidissement par air convection forcée. إذا لما نستعمل المروحة لتبريد الكومبوزونت الإلكترونيك، يعني في الدارة الإلكترونية من لاحظ في الكمبيوتر أو غيرها من الأجهزة، فهناك نجد دوما مروحة، هذه المروحة تقوم بعملية التبريد فهي convection forcée. بينما لا convection naturelle كان يسميها libre. convection naturelle أو libre هنا l'écoulement est induit par des forces gravité، يكون عن طريق الجاذبية فقط، qui sont dues aux différences de densité provoquées par les variations de température dans le fluide. إذا كان هناك فرق في درجات الحرارة في السائل، فالمعلوم أن الريجيون أو المنطقة التي يكون فيها درجة حرارة عالية تكون الكثافة فيها أقل لأن الجزيئات تتباعد عن بعضها، واضح، بينما الجهة الأخرى تكون فيها الكثافة أعلى. فماذا يحدث؟ فتحدث هنا séparation par gravitaire، واضح. donc la convection libre écoulement est induit de forces de gravité qui sont dues aux différences de densité. فهذه الجهة السخنة تطلع إلى الفوق والجهة الباردة تنزل إلى تحت لأن الكثافة أقل. مثال على ذلك un exemple de transfert de chaleur par convection libre qui se produit à partir de composants chauds sur un réseau verticaux de cartes de circuit imprimées dans l'air. واضح. عندنا مثال على ذلك، هذا شرحناه حاليا. وكذلك عندنا هذا إذا كان لدينا الماء بارد، واضح، يدخل هنا ماء بارد وهنا عندنا ماء هواء رطب، فتحدث عملية التكثيف، واضح، وينزل لدينا قطيرات. فهنا الحالة الأولى حكينا عن ليبوليسيون، والحالة الثانية سميناها كوندونساسيون، هذه غليان وهذه عملية تكثيف. الآن cependant pour cette procédé de convection il existe en plus un échange de chaleur latente. la chaleur latente لازم نشرحها شوية. cet échange de chaleur latente est généralement associé à un changement de phase. لو نشوفوا احنا من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية، مثلا درجة الحرارة لما تلحق 99.99 ونشوفوا ان الحراره ما تزيدش وحنا رانا قاعدين نسخنوا. اذا هذيك الطاقه الحراريه وين تروح في تكسير الجزيئات المائع الى تحويلها الى بخار. فلا شالير لاتونت هذه راهي مرتبطه بالشونجمون دو فاز، تغيير الطور. اذا لا شالير لاتونت كي تسمعها عرف ان هناك تغيير في الطور من سائل الى فابور او عكس ذلك. واضح. لا شالير لاتونت. Donc, deux cas particuliers s'intéressent au texte d'ébullition. Par exemple, le transfert de chaleur par convection résulte d'un mouvement de fluide induit par
دي بول دو فابور جينيري أو فون دو كاسرول. هذه مشروحة كذلك. الآن مثل ما حكينا في لا كونديكسيون، قلنا أن القانون الذي يحكم ظاهرة التوصيل الحراري لا كونديكسيون هو لا لوا دو فوريه. كذلك لدينا هنا قانون نيوتن للتبريد الذي يحكم ظاهرة الحمل الحراري لا كونديكسيون، بحيث أن كي تساوي H تي اس موان تي ال. هذه سي لا دونسيتي، لأن لما ما تلقاش المقطع أو ما تلقاش المساحة عارف بلي لا دونسيتي دو فلو. دونك لو فلو دو شالير كونفكتيف سي لا دونسيتي دو شالير كونفكتيف. هنا ما قالش كونفكتيف، قال كونفكتيف، لو فلو دو شالير كونفكتيف. إذا الفلو دو شالير كونفكتيف، الفلو دو شالير كونفكتيف وحدته هي densité de flux de chaleur وات على المتر مربع، تتناسب مع فرق الحرارة تي اس و تي لانفيني، هذه للسطح وهذه للمائع، بينما H هو أبيلي coefficient de transfert de chaleur par convection اللي موجود عندنا في لا لوا دو فوريه هو K، بينما الوحدات مختلفة. K هي وات على المتر كلفن، بينما ال H هي وات على المتر مربع كلفن بالنسبة للكونفكسيون. واضح؟ الآن ملاحظة، هذا القانون الفلو، هذه لا دونسيتي وهذا الفلو. هنا لدينا اس شرحتها مرارا وتكرارا، هي مساحة تلامس المائع مع السطح، وليست AC الموجودة في قانون فوريه.